السلام عليكم. مرحبا بكم في قصة جديدة من القصص ديالنا. كيف العادة ما تنسوش لايك وسبسكرايب وشاركوها مع صحابكم. شدوا شي كوان خاوي وديري الكيت وطفيو الضو. مشينا. نهار جديد وملي في حياتي بقيت سهران مع الفيسبوك كي ديما. نايض معطل وداخل المدرسة معطل. أول حاجة كنسمعها من عند الأستاذ هي نوض غسل وجهك، ولكن خوكو ما مسوقش، عايش وضارب الدنيا بركلة. كنت كنقرا في الثامنة وجاتني واحد المراهقة في شكال، وليت كنعرف غير كونيكسيون ديسك تاع الراب والدريات صافي. البنت اللي شفتها كتعجبني، ولكن ما كان عندي لا زهر لا والو، لا في حب لا حتى حاجة لا تصاحب. البنت اللي نقول هذه هي اللي بغيت دير لي السبة وتصدرني. جربت حتى عييت والو، ديما محطم ومغبون. حتى لواحد المرة تعرفت على واحد البنت سميتها نهيلة، وكانت زوينة وظريفة. بقيت نطول معاها، كندورو في الليسي مع بعضياتنا، كنهضرو مع بعضياتنا في الفيس والواتساب، وطولنا مع بعضياتنا. صراحة خوتي تقت فيها، ولكن في الاخر لقيتها متجمعة مع صاحبي في الفيسبوك وكيضحكوا عليا. جا عندي صاحبي قال لي شوف، وملي شفت داكشي تصدمت. المهم صارحتها وقلبت عليها وتحطمت من الداخل، ومليت البنات والعالم كامل مليتو. ولا كيجيني كلشي غدار. وليت كنمشي بوحدي، نجلس بوحدي فيما مشيت كنمشي بوحدي. اختاريت نكون وحداني، وكانت عندي واحد البلاصة ديما السبت ولا الحد كنمشي ونريح فيها وارتاح فيها بوحدي، وهي واحد الغابة قريبة لمدينتي، خارجة بشي 6 كيلومتر. كندي ديكالتي ونريح غير بوحدي، نخمم. واحد الحد مشيت كي العادة تما لنفس البلاصة اللي كنريح فيها، وجلست وانا نسمع شي واحد كيبكي، وكان صوت بنت، ولكن استغربت اول مرة نسمع فيها شي صوت. المهم بقيت تابع الصوت تابعو حتى لقيت واحد الشجرة كبيرة، بقيت داير معاها وانا نلقى بنت قدي تقريبا، جالسة غير بوحدها حاضرة راسها وكتبكي. وملي قصتها دارت شافت فيا، وتما كانت الصدمة. بنت آية في الجمال، واحد الوجه عمري شفتو وعمري شفت في حالو كاع. وانا نقول مع راسي جمع راسك، نسيتي ما داروا لك البنات؟ المهم قلت ليها ياك لاباس علاش كتبكي، ممكن نعاونك؟ قالت لي بالجهد ماشي سوقك، ودفعتني ومشات كتجري وسط الغابة. بقيت شوية تفاتني وانا نتبعها، المشكلة يلا شوية باش تفوتات وما لقيتش ليها الاثار بالمرة، شفتو كاع الجواه والو. المهم رجعت في حالي، وانا راجع في حالي وصلت عند الشجرة وانا لقى واحد السلسلة وباينة فيها ذهب. قلت هادي تاع ديك البنت، وهزيتها ورجعت للدار. بقيت غير كنخمم كيفاش وصلت لتماك، وعلاش كانت كتبكي، وكيفاش ندير ترجع لها السلسلة ديالها. صافي قلت مادام هي جات للغابة اذا غادي ترجع ليها مرة اخرى، وداك الشي اللي كان. بقيت لحد الاخر ورجعت لنفس البلاصة، ولكن ما لقيت والو، والحد كنمشي والو حتى فقدت الامل. فقدت الامل باش نعاود نشوفها، باش رجع ليها السلسلة ديالها. ولكن واحد الحد مشيت لتماك كيف العادة، وهي تبان ليا كتلعب غير بوحدها وسط ديك الغابة، واحد الزعلولة. قربت منها ما حدي كنقرب، ولحمي كيتبورش عليا، شعري كيوقف. شويه وقفت وراها، يلا بغيت ندوي، بقاتني قالت لي مرحبا عماد. تصدمت، او كيفاش عرفت سميتي؟ وانا نسولها واش عرفتي سميتي؟ قالت لي بلي شافتها في البراسلي اللي كنت داير في يدي. قلت واو خطيره هادي. المهم قلت لها انا جيت نعطيك هذيك السلسله، وهي تقول لي ارى شكرا بزاف، وهي تبغي تعلقني وانا ندفعها. قلت لها مالك؟
قالت لي والو مالك، رحنا غير بوحدنا. قلت لها ويلا كنا بوحدنا وانا ندور بغيت نمشي شويه لقيتها قدامي، او كي دارت لي هادي تولات هنا. المهم قالت لي سمح لي بزاف. قلت لها هانيه، وهي تقول لي اجي نريحو شويه ونهضروا عاد سير. صافي قبلت وبقيت معاها شويه. المهم سولتها على كلشي، قالت لي بلي كانت كتبكي حيت خاصمات مع ماماها، وقالت بلي دارهم كاينه قريبه من الغابه وكتجي مره لهنا، وبلي عندها 17 عام. المهم بقينا كندوي ولاحظت بلي كتشوف فيه شي شوفات غراب، وعينيها كيبريو بحال شي مش. مكذبش عليكم داك الجمال لا يقاوم، وعرفت كيفاش تصبرت، ولكن ما بغيتش ندير نفس الغلطه ونثق مازال في البنات. داكشي علاش كنت حاضي منها. المهم كنت كل حد كنمشي لديك البلاصه وكتجي عندي، كنتمشى وسط الغابه وكنهضروا وهي كتبقى تدوي وتضحك. منكدبش عليكم وليت كنولفها شويه بشويه، حتى وليت كل حد خاصني ضروري نمشي لنفس البلاصه باش تشوفها. وحتى هي كتكون فرحانه ملي كتجي. قالت لي بلي انا صديقها الوحيد وبلي كترتاح معايا، وهي فاش كتكون معايا حتى انا بديت كنرتاح ليها شويه بشويه. وعاودت ليها على اللي طرا ليا مع نهيله. قالت لي هادوك هما البشر غدارة، ولكن وحدك معايا ما كاينش اللي يقيسك. انا ما فهمتش قصد هذيك الساعه. حتى لواحد النهار جا عندي واحد الدري كيجري، قال لي عماد عرفتي شنو وقع شنو طاري؟ قال لي بلي نهيله وقع عليها مشكل، تكب عليها الماء سخون وحرق ليها وجهها كامل. خوكم تصدم وبقى غير كيخمم. او كنت كنقول مع راسي ربما هادي تكون غير حديثه. المهم بقيت كنمشي نتلاقى مع ريحانه كل حد، وواحد الحد بقيت معاها كندور وسط الغابه وتعطلنا حتى بدا المغرب كيأذن، وهي تقول لي خاصني نمشي سلامه. صافي مشات وهزيت بيكالتي، بغيت نمشي للدار وانا نلقى بيكالا مبياسيه. قد ستفو غادي نتعطل، وجريت البيكالا وغادي وسط الغابه وسط الليل غادي، وكنحس بلي شي واحد تابعني من اللور. كندور ما كنلقى والو، بقيت غادي معايا وما عليا ما بيا حتى حسيت بلي شي واحد شد لي البيكالا من اللور. حبسها وانا نطلقها ودرت نشوف، قلت شكون هنا. بقيت كنقلب والو ما كاينه حتى حاجه. صافي قلبي ديك الساعه بغا يسكت بالخلعه. بقيت غادي وخرجت من الغابه وشديت الطريق على رجليا. غادي واحد الشويه بلي واحد الراجل شارف وسط الشانطي غير بوحدو. قصدتو سولتو ياك لاباس عمي، ما جاوبنيش، بقى كيمشي ويجي وسط الشانطي وانا نوقف قدامه، وتخيلو دخل من وسطي وداز بحال الهوا. ديك الساعه ما بقات بانت ليا لا بيكالا لا والو. شديتها بجريه طل الدار حفيان وسط الشانطي. وصلت للدار دخلت لبيتي سديت الباب، وملي درت لقيت واحد كيشبه ليا ناعس في بلاصتي، وراه ماشي كيشبه ليا انا هذاك، نفس الملامح نفس الحوايج. بقيت كنشوفو مصدوم وكنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اش هادشي؟ هو يحل عيني قال لي مالك خفتي؟ قلت لك شكون انت؟ قال لي غادي نقول لك حاجه وحده ونمشي، وما غاديش نعاودها معاك من بعد، واللي هي بعد من اختي حسن ليك هو يغبر. ما بقاش بان لي الاثار. قلت اش كيقصد هذا وانا نتفكر ريحانه. المهم حلفت ما نبقى نوصل لديك الغابه. صافي داكشي اللي كان دازت عليه شي 20 يوم. واحد العشيه كان البرد، مشيت نعس تغطيت مزيان، واحد شويه حسيت بالصاد وانا نلوح المانطا، واخا هكاك بقيت سخون وفيا الصاد. قلت في خاطري البرد كيطير برا وانا سخون هناك ما ضرباتني الشمس.
نط بغيت نغسل وجهي، يلاه شفت في المرايا وهي تبان ليا ريحانة معنقاني من ورا ظهري ومتكي عليا بقوة. قوة الخلعة خرجت نجري، دخلت في الباب وبديت نغوت وهي تجي عندي الوالدة كتجري: مالك؟ بسم الله عليك، راه غير حلمة هادي. صافي قلت لها: ريحانة ريحانة. الوالدة وهي تقول لي: شكون هاد ريحانة؟ عاود ليا على كلشي. وهي تقول لي: حتى الغدا ونديك عند الفقيه، وانا ما عنديش مع الفقيه. المهم درت خاطر الوالدة ومشينا عند واحد الفقيه في واحد الجامع قريب. بدا كيخربق علينا، قال لي: ولدك عنده مس وشي حوايج ما فهمت والو. ولكن قلت في خاطري هاد المشكلة لما حليتها انا ما غاديش يحلها حتى واحد، اما هاد السيد غير كيخربق. المهم واحد النهار قررت نرجع للغابة، وفعلا رجعت وانا نلقى ريحانة واقفة وسط الشجر غير بوحدها، وهي تقول لي: صافي توحشتيني وجيتي؟ ياك جيتي باش تشوفني؟ قلت لها: شكونتي؟ علاش كذبتي عليا؟ قالت لي: شوف، نهار بديتي كتجي للغابة وانا حاضياك، قالت لي انا كنبغيك وميمكنش ليا نخليك، وصراحة كذبت عليك باش ما تخلينيش ونبقى تاني وحدانية. انا ماشي من البشر. صافي انا سمعت ديك الكلمة برد ليا لما في ركابي وخفغا بزز، ولكن كانت كدوي معايا بالوجه البشري اللي شفتها بيه المرة الأولى. داكشي باش ما خلعتنيش واحد شوية. بان شي دخان كحل هو يخرج واحد خينا ما عرفتش كيفاش نوصفو. عنده قرون ديال الحولي وراس فحال الديب وعور كيشوف بعين وحدة. شاف فيا ويقول: الريحانة باقا كتلقي بهاد الميكروب تاع البشر. قالت ليه: ماشي سوقك. بقاو كيتناقشوا من بعد بواحد اللغة ما فهمتهاش. انا غا جامد وحل فمي وكنتفرج. عرفت بلي هذاك هو خوها اللي جا عندي ديك المرة وهي ناري مع من طحت. شوية جا قصدني، هربت وهو يهزني شير بيا في الارض 1 متر وتجرحت في يدي. وهي تجي ريحانة كتجري غير شافتني مجروح وهي تشعل بمعنى الكلمة. ناضو ليها القرون وجهها كحال، وناضو ليها الضفار وراسها شعلت فيه العافية من الفوق. وهي تقصد خوها، ضربت خوها بواحد الضربة حتى لصق في واحد الشجرة. قد كضرب في خوها وضرب فيه، جراطو من شعرو وهي طير ليه راسو ولحتو حدايا. قالت لي: باقي ما تزاد هذا لي هاديك وانا حية. وهي ناري شي كنشوف. المهم بقوة الصدمة غيبت، وملي فقت لقيت راسي ناعس في دارنا. نطو بقى فيا الصدمة. هادي قتلات خوها يعلم الله اش تقدر دير اخر. هو نط كنقلب على الوالدة كنغوت الوالدة جاوبتنيش. تصدمت، بقيت كنغوت ودخلات ياك ما درت شي حاجة للوالدة. خرجت نجري بحال الهبيل، خرجت نجري للزنقة وانا نشوف الوالدة في الحانوت ارتاحيت. قلت الحمد لله. انا نشوف الوالدة في الحانوت ارتاحيت وقلت الحمد لله. ملي سمعت واحد الصوت في ودني كيقول لي: غير ارتاح، ما غادي ندير والو لماماك مادام كتجي عندي ونتشاوفو. ولا فكرت شي نهار تقلب عليا ديك الساعة ما نضمنش ليك اش نقدر ندير. انا صافي الحميد تبورش عليا وحسيت برجليا جمدو في بلايصهم. وهي تقول لي: كل حد نبغي يجي عندي. وفكرت تعيت وقلت خاصني نبقى نمشي عندها ولا غادي تولي دايره شي حاجه للوالده. صافي بقيت كنمشي وغير كنصبر ليها، وليت بحال شي ديوميه في يديها. المهم واحد النهار قالت لي بلي ما بقاتش باغا تبعد عليا وبغات تزوج بيا. قلت لها: راه هادشي ما يمكنش. قالت لي: علاش؟ اي بشريه بغيتيها نكون في صورتها.
نكون. المهم قلت ليها خليني نخمم، وانا بغيت غير نتلفها واحد شويه لين ما لقيت شي حل، او ما بغيت نقول لها حتى لواحد، حيت عرفت الا قلت هادشي لشي واحد غادي تمشي تدمر لي حياته وتقدر تقتلو كاع. وفكرت مزيان وقصدت الانترنيت، بقيت كنقلب بحال هاد المواضيع حتى لقيت واحد الكتاب سميتو خطوة نحو الظلام. لقيت فيه الوصف تاع شي كائنات غيبية، وملي وصلت عند داك الوصف اللي كينطابق مع اللي شفت، لقيت بلي هداك نوع من الجن سميتو النمرود، واللي تيكونوا فيه الإناث أقوى من الذكور، ومعروف عليه عشق الجنس البشري، خصوصا دوك اللي كيكونوا مرفوضين وسط العالم تاعهم، وحدانيين. وتما عاد عرفت علاش اختارتني انا من دوك الناس. المهم بقيت كندخل الانترنيت، وفي نفس الوقت كنمشي نتلاقى معاها وتنمثل عليها بلي راني فرحان باش ما تعيقش. بقيت كنقرا في داك الكتاب حتى عرفت نقطة ضعف داك الجنس من الجن وكيفاش يمكن ليك تحبسو، وعرفت بلي ما كيستحملش يسمع آية الكرسي. المهم قلبت عليها، دخلتها بصوت ماهر معيقلي تليفون. وعرفت حاجة أخرى، بلي أي ضربة جات في الشخص اللي كيعشق غادي تزيد ضعفو كتر، يعني إلا تآديت أنا حتى هي غادي تآدى. المهم واحد الحد قلت صافي خاصني نتهنى من هاد المصيبة، وقلبت على جوج بيفان بلوتوث كبار كيتشارجاو. مشيت بطاكسي لواحد البلاصة خارجة على المدينة حتى هي فيها الشجر، وخبيتهم تماك. هزيت موس صغير من الدار ومشيت للغابة. قلت لها بغيتي نتزوجو؟ تبعيني صافي ديتها البلاصة فين حطيت البيفان شوية. قلت لها تسنيني هنا راني جاي. مشيت خدمت البيفان ورجعت عندها، هز التليفون في يدي. قالت لي شنو كدير؟ قلت لها بغيتي تعرفي وانا نطلق آية الكرسي من التليفون تسمعت مجهدة في البيفان كبار. بقات هي كتغوت وبدا وجهها كيتشوه وكتقول لي حبس هادشي، وحبسو. وانا كنزيد في الصوت حتى ولا كيتسمع في كاع الجواه. المهم بقات غاديه وتقرب ليا، هربت. مع ذلك واخا كاين القران شداتني وقجاتني وهزاتني الفوق، وبقيت كنتركل في السماء حتى تحبست فيا النفس. وانا نتفكر داكشي اللي قريت، جبت الموس ضربت يدي وهي تبان فيها الضربة حتى هي، وتلقاتني وبدات كتغوت وتخبط في راسها حتى تخسر ليها وجهها. بقيت كنزيد في صوت القران شويه، درت احمق حاجه في حياتي، جبت الموس وضربت العروقه تاع يدي. الضربه اللي جات فيا كتجي فيها مضوبله. صافي ديك الساعه هي تدمرات وبقات كتفتت بحال التراب، كل مره كطيح منها شي حاجه حتى شعلت فيها العافيه وتشتتات في الهواء. وانا غيبت ونط في السبيطار، لقيت العائله دايرين بيا وكلشي حسب ليه راني كنت باغي نطاحر. وقالوا لي بلي لقاوني غير شي سراح وسط الغابه هما اللي عتقوني. ولكن ملي شفت ميمتي بخير وكدوي معايا حمدت الله وعرفت بلي ارتاحيت صافي من هاد المصيبه، وخا دوزات عليا العجب. المهم اللي بغيتك تعلم من هاد القصه، ما تخليش بنادم يأثر عليك لدرجه تبقى معقد، وديما كون اجتماعي. حتى لهنا تكون سالت القصة ديالنا. تلقاو في شي قصة جديدة ان شاء الله. شكرا لكم على المتابعة.